يقول يا راكب اللي صوتها ينذر بموت، طيارة اللوى هني من كسبها، سواقها اللي ملبسينه براشوت، وسط السما كنه يولع شهبها، اللي زعلها يدمر قصور وبيوت، واجب على المبلي يلبي طلبها، ميقن هدفها لا حشا صعب يفوت، وإن كان حادة أمر ربي غلبها، حمل بها جملة قصيدي على أوت، ومن ثم وقع في روابي عربها، انشد عن اللي فمها يسقي التوت، اللي على اللهجة يحدد نسبها، اللي لها خد كما لمع ياقوت، وخلف ابن هذال قمة طربها، من عقبها الحلوات في عيني سحوت، رمية ما زينت في ذهبها، مدوجت في سوق شرق ولا كوت، ولا سمع والعربان دقت كعبها، تشرب حليب نياق ما تشرب فروت، وتبلش رعاة النوق لا من حلبها، ما تركب اللكسز ولا تركب الحوت، ما تركب الا الشاص لأنه عجبها، حرام ما تلبس سوى فارع البوت، لأنه جميل الطول والله نكبها، وإن قالت ليوه في لحظة سكوت، قصيدة انهلت ولا كتبها، أول معاها ملتو بحبها لوت، لأن الأدب مستأصل من أدبها، واليوم لا صورة ولا نبرة الصوت، قهوة وصبت لي وغيري شربها، لو إنها بسيوف ما شي يفوت، والله لحلي في عذوبة عنبها، ربعي بني وايل كما سكرة الموت، لشبت النيران حنا غضبها، ما رنها بقانون وبصات بشوت، والمشكلة قفت ويشكي هدبها، هذا نصيبي وأكثر الناس مبخوت، والسالفة ما هي بقسوة عتبها، السالفة في عقدها وبضعة بيوت، قصيدة انهلت ولا الله كتبها.